حكينا شوي على كابسيرات، قالوا لي منطقة سياحية طيارة لكن منسية نوعا ما. الكبسيرات هي من أعز البلايص. معناها لا تجي لا كيفها لا سوسه لا حمامات ما تجي كيفها حتى بلاصه. فهمتني؟ وكيما قاعد ترى تشوف هكا. منسية مش حابين يتفكروا جبل نورمالمون ثم وتلة راه ثم سياحة. فهمتني؟ ثم برشا حاجات هي ولات بنزرت بصفة عامة. فهمتني؟ مش ليه كيما كنت تحكي انت من سيا جمله مش حابين تفكروها مره واحده وناقصه لها وكاهو. فهمتني؟ كي الكبسيرات كيما كيف عباد. فهمتني؟ كيما الحويشات كيما سيدي غريب. انت البحارات هذوما ما تعرفهمش ها. كيما سيدي المشرقي عندنا برشا بحارات مزيانين. راه مش كان لنا بركه راه. فهمتني؟ كلهم هكا منسين ما عليهمش لفتة. ما عندهم حتى شيء ما يتلفتوا لهم الجمله. تو كي تخزن انت في التلفزه يشكر لك سيدي بوسعيد. سيدي بوسعيد ما يجيش في الرباع نتاع الكبسيرات. يشكر لك بو جعفر تاع سوسه. بو جعفر زاد ما يجي شيء. فهمتني؟ حلق الواد كله زيوت بتاع بطوات ومش عارف طالع شنو. هاك تشوف هاك انت تونسيه ولا لا؟ اما خير زعما حسب رايك. سيدي بوسعيد ولا كبسيرات؟ حلق الواد ولا كبسيرات؟ راه كبسيرات سما حكايه فارغه. راه سما حكايه ما ثم شيء قدام كاف عباد وقدام الحويشات وقدام فهمت قدام برشا بلايص. فهمتني؟ المطلوب معناها من السلطات والإلهيين. نطلب من السلطات يتلاونا بولاد بنزرت بصفه عامه. فهمتني؟ مرس الجبل لاخر نقطه لنا اللي هي الكبسيرات يتلاونا به. فهمتني؟ راهي فيها برشا مناخ وبرشا مناطق سياحيه. فهمتني؟ وتنجم تكون كولاد بنزرت تنجم تكون معناها مش عارف هكا كيفاش باش نحكيها. معناها كي نقولوا نحن يضخموها وكل شيء معناها راهو يعطيك الصحة. فهمتني؟ تولي العباد الكل تشوف فيها ذي كل تخدم. فهمتني؟ تولي مثلا علاش مثلا تو ولاد الكبسيرات من هنا يمشي يخدموا مثلا المرمى في تونس يمشي يخدموا مش عارف شنو. علاش ما توفروا لهمش انت لهنا ما تلاوش بها الكبسيرات لهنا؟ ولي هذا يعمل مشروع لهنا في بلاده ولا يخدم بصفه عليه. انا كبسيرات اول مره جيتها 2013 جيتها توا 2020. نقول ان التوانسه ما يعرفوش يستثمروا ما يعرفوش يستفيدوا من البحارات نتاعهم ما يعرفوش يستفيدوا من الطبيعه نتاعهم. من 2013 ل 2020 لم يتغير شيء. لا الطريق تحسن لا السكنه تحسنت. صحيح نظيف رايده نسكن في بنزرت مع البحر قريب حدا الدار فاس نسكن في مدينه بنزرت. لكن جي لهنا للمتعه نتاع الغابه والراحه وشكل اخر وتغيير روتين. لكن اللي يحس في نفسك انت ان هاشتوت هذه كل بنزرت وخاصه المنطقه هذه معناها منطقه سجنان ما لا السجنانيه معناها استثمروا فيها ولا التوانسه استثمروا فيها. بقات هكاكا معناها بشكل تقليدي. يجي يعمل لك جيتون يكريه يعمل لك حاجه يكريها 30 40 الف لمده شهرين ويغادر. واحنا تشوف فينا معاناه تاع بطاله ومعاناه تاع مشاكل معناها من كل النواحي ونبحث عن حلول صعبه والحلول موجوده. لان منطقه كمن هذه ما نعرفش علاش احنا حسمنا معناها السياحه التونسيه بكلها في جزئين: الحمامات والساحل و4 ايام في السياحه الصحراويه نتاع المهرجانات. في حين كنا نجموا هنا فما معناها اماكن استشفائيه فما معناها السياحه الغابيه مع الغابه مع البحر كنا نجموا نكونوا افضل. لا باش نزيد برشا على الكلام اللي قاله السيد. عندنا شتوت مزيانه برشا لهنا. فما بلايص هنا سيدي غريب فما ود الثيران طياره برشا ما نجمش نستثمروهم. سيدي جاتكم شفتوا انتم الدخله من هنا الطرقات تاع سيدي غريب واحد اللي ما عندوش كرهبه باهي ما ينجمش يدخل. انا نتصور كبسيرات كمنطقه سياحيه روعه. علاش يخليوا الكياس هكاكا؟ علاش ما يحسنوهاش؟ اي علاش ما يحسنوهاش؟ تو انت المواطنين تو لهنا ولا نتاع السجنان ولا بون ولايه بنزرت علاش ما يعملوش المدخل باهي؟ علاش الطرقات ما يحسنوهاش؟ خاطر توا كي شفت المعاناه اللي باش يجي لهنا معاناه واللي ما عندوش موان ترونسبور محروم من الشتوت هذه. وتو انت تو كبسيرات في المدخل تاع كبسيرات تسمى باهيه على برشا بلايص. علاش مشيت لسيدي غريب ولا من هنا سيدي غريب اللوكا الحويشات ام الجن دار الجن
دار الرمل طيارات، مي المدخل ما تنجمش تدخل. ساعة فما بلاصة لهنا ود الثيرين طيارة مش رائعة، ما تقولش هي في تونس. أبار كرهبة رباعية الدفع ما تنجمش تدخل. كتفكات ما تنجمش تدخل. ان شاء الله تحسن. مطلوب تقولهم تلهيو بها. تلهيو بها، تلهيو بالمدخل، تلهيو بالشمال، الشمال راهو رايع. ما هو الشمال ميت برشا، مش قاعدين مستغلينه. مناطق سياحية روعة ومنسية. منسية برشا زين. فما تم شتوت مازلت فيرج، موش لاهين بها جمل. تو شفت هنا حتى اللي مويام تبقر تحوس وغلم وميز واحد. صدقت ساعات تخلي كيك تلقى فيها بقرة واحد ولا بالحق ياكلوا في صراحة فوق اللازم ناقص. هنا مش متلفتين لها جملة بتات نعطيهم هما وكهو. ماشي هذه كل مش محسوبة، يقرا ما يقراش، يتخرج ما يخرجش، ما على بالهوش بالطقس. ما عندي ما نكمل معاك. كيفاش نحكي لك الحديث ما يوفياش وما يكملش. والله العظيم باش نحكي لك ياسر، مش نحكي لك برشا. خليني من ريسك هذا، اختيني منه، خليني وحدي هكاك اخي. من عندي ريت لي عندي هنا 4 صغار، صدقيني ما ربي يخلص له حال وكهو. مش نقول ناس خدامه تخدم هكاكا فوق ال 15 20 سنه، لا حياه لي من تنادي. معناها ما غير ما نقول لك يعني كبسيرات تحفونها ياسر، نقصتها نظافة، نقصتها اللهوة من البلدية ومن السلط، وبحورات بنزرت كلها ناقصة النظافة وناقصة اللهو بها. والباراسولات اللي عاملينهم بس كاسحة شوية على المواطن، يعني ماهوش وغزر قداش كبرها، لا تغطي لا شيء. اجي تحط باراسولك يقول لك لا نحي باراسول نتاعك، ابعد من البحث مشاكل يعملوها هذاك هو وقت. نحكي شوية على الماء. يقولوا الماء مالح برشا نتاع كبسيرات، أملح من البحورات الآخرين، وساعات يولي يجبد الدم. أنا ما نشوف الكبسيرات والبنزرت أما نسمع به يجبد الداخل، ونسمع به يعني يقول لك أملح من البحورات الآخرين الكل. يحتمل البحارات الآخرين يعني يصب شي فيهم ماء الواد حاجة هكا.